السلام عليكم الاخوان والاخوات، ومرحبا بكم في هذا ال vlog جديد. اليوم كيف كتشوفوا في العنوان ندير لكم la routine ديالي نهار الحد، يعني ما كنديرش فيه بزاف د الحوايج، ça dépend. خصني ندير لكم الروتين ديال نهار السبت، هو اللي كيكون فيه بزاف د اللعيبات. بعض المرات كيخرجوا ليا بلانات. انا كيجيب لي الله الحد مديور غير باش تفكر في نهار الاثنين. الحد ماشي نهار زعما ديال repos ولا شي حاجه. المهم انا فايت déjà درت لكم واحد الفيديو ديال الروتين ديالي، يعني كيفاش كندوز النهار يعني في الخدمه. اللي ما شافش الفيديو يمشي يشوف، راه كاين في ال description. المهم اليوم شوية spécial، عندي ما يدار. اول حاجه، la plupart du temps كندير نهار الحد، يعني كنوض على خاطري، بعدا كنستراح شويه. السيمانة كاملة كنبقى نوض غير الصباح بكري وكتعيا، يعني مع السيمانة خصك ضروري تروبوزا شوية نهار الحد ولا السبت، السبت شوية والحد. المهم كنوض، كنمشي كنتوضا، كنصلي المسائل، كنجي كندير فطور. بعد المرات كاع ما كنفطر، كنضرب البروتين وكنزيد مع الطريق. ولكن اليوم ان شاء الله ندير نفطر، يعني باش نفطر بيض والشوفان، هادشي اللي كاين. زعما نوريكم راني ما كناكلش غير les compléments. المهم كتشوفوا هاد القب عاوتاني راه داير، حتى الشعر عندي مشعكك، صافي كيراتين مشات راحت في داكشي، ما بقاش عندي كيراتين. تا صيفطوا لي شي حوايج نوريهم لكم تا هما تشوفوهم. اجي تشوفوا الكوزينة بعدا كي دايره، منقي عندي، ها نتوما طق هادي مسائل. المهم انا ديما شنو كيكون عندي ال plan، انني كيبدا يتجمعوا عليا بزاف تخربيق عندنا، يعني ما كيكونش عندي الوقت، يعني كنجي كنطيب كناكل وكنمشي ولا شي حاجة بحال هكا، ولا كنمشي la salle ولا شي حاجه. كيدوز عندي واحد يومين ولا 3 ايام بعدا هنا، عاد ديك الساعة كنغسلهم. بعد المرات كيدوزو يوم، يعني اللي كنت motivé كنجي كنحل كنمشي نيشان نغسلهم. البارح كنت شوية motivé غسلتهم بعدا، ما خليتهمش. المهم كيف قلت لكم دابا غادي نمشي، غادي ناكلو البيض ودوك المسائل. عندي واحد ال rendez-vous مع Apple، حيت خصني نقاد ديك AirPods ديالي، خصني نبدلهم. تشوفوا كلشي بعينيكم ملي نكون خارج. العشية واقيلا غادي نمشي sport، واقيلا باغي نمشي لل musculation، ما عرفتش، يعني على حسب ال plan، ما عرفتش واش يخرج لي شي plan ولا شي حاجه. المهم كيف قلت لكم يعني غنصايب لومليت. اللي ما كيعرفش شنو هو l'omelette، l'omelette مكون من البيض والملحه والكمون، بغيتي تزيد معاه شي حاجة تزيد معاه. هادشي اللي كاين. هادي كانت الوصفة ديال دقيقه، شكرا. انا عايز جملة مفيده، قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. انا الاخوان شوفني الوالدة كنطيب في هاد المقله، تقول لي لا هادي ديال البغرير وديال الكريب ماشي ديال لومليت. انا كنستعمل كلشي، ما كاين لا كريب لا حتى حاجة، كاين البيض. هانتوما الاخوان بما انني ما عنديش الطابله، ها فين داير سميتو، فين داير الكاس، باقي الطابله ما درتهاش. دابا كنبغي نشريها وكنعكس، كيكونش عندي الوقت. ها البيض ها هو طاب، ها la vue كي داير واحد ال vue الاخوان، mamma mia. المهم نقصيو دابا ونمشيو، عندي rendez-vous مع Apple مع 12، دابا راه 11، يعني باقا هي ساعة. ناكل vite fait نمشي، يعني في La Défense انها قريبه ليا، هادشي باش مزيان، مع كانوا داروا لنا ديك Apple Store في La Défense، يعني ولا شوية قريبه ليا. المهم الاخوان انا خرجت دابا غادي نمشي نصايب ديك les écouteurs اللي قلت لكم، les AirPods. انا عادي هاد Apple هما هادو هما دايرهم، نمشي نصايبهم عند Apple. المشكلة شنو ال plan، دابا انا شريتهم دابا تقريبا عام، وال garantie فيهم غير عام. هادشي ديال les accessoires ديال Apple فيهم garantie غير عام، وقبل ما يتقاضى يعني الا كان عنده شي مشكل ديال ال système، يعني ماشي انت اللي هرستي ولا شي حاجة ولا تخشلك في الماء ولا طيحتيه في الماء ولا شي حاجة، يعني كان عنده مشكل في ال système، سواء ال batterie سواء ما بقاش كيخدم ولا شي حاجة بوحدو، يعني كتقدر تبدلو. وانا vu que دابا كنستعملو انا عام دابا، قلت علاش ما نمشيش ناخذ rendez-vous، تقول لهم هي اصلا راه عام راه دوزتي بها، راه عرفتي ال batterie راه كتنقص. قلت انا غادي نمشي نقول لهم راه ال batterie نقصات وما بقاش كما كانت في الاول، وبدا كياخذ ليا consommation بزاف، ودابا بغيت نبدلها. ايوا صافي غادي نمشيو، غادي يقول لي صافي ممكن تبدلها، وغادي يقول لك علاش لا ممكن تبدلها. المهم دابا غادي نمشيو، غادي يقول لي هكا بدلها. دابا عندي rendez-vous معاهم مع 12 تقريبا، قد 12 5 دقائق، نمشي نبدلها ونشوف. المهم بقاو معايا. اصلا نسيت واحد القضية، انني vu que حنا كاينين في بيوتو، هاد الجا وريتها لكم، لقيت واحد الطريق secrète un peu، المهم كتدخل من واحد البلايص كتخرج نيشان في La Défense. La Défense تخرج فيها نيشان، كنمشي حتى نشد المترو 1، عاوتاني نرجع La Défense. تما كان فيه ما يطلع ديك الطلعات كبار، mais bon دابا لقيت واحد التخبيه، دغيا كتوصل كتطلع في واحد l'ascenseur، كتلقى راسك نيشان في l'esplanade. المهم انا نوريها لك. تبقى طالع فينا، كتمشي نيشان وكدور الدور على اليمين، كتبقى غادي، صافي كتخرج في واحد l'ascenseur، كتخرج في واحد l'ascenseur وكيطلعك نيشان في La Défense، تما كيخرجك نيشان. المهم الاخوان، هذا هو l'ascenseur اللي كيطلعكم نيشان. صافي، une fois كطلع من ديك l'ascenseur كتخرج نيشان في La Défense كيف كتشوفوا هنا. Une fois طلعوا من l'ascenseur كتمشاو واحد دقيقة ولا 2 دقائق على رجلك، كتخرج هنا نيشان، même pas 2 دقائق. كنتي كتمشى بجد بحالي، même pas 2 دقائق. المهم دابا ندخل ال centre commercial Les 4 Temps، راه يكونوا عارفين الاخوان اللي كيجيو La Défense بزاف، ونهودو عند Apple حيت كاينين لداخل. حاول نصور لداخل لا قديت نصور، راك عارفيني ما كنقدرش نصور انا قدام بنادم، خصوصا بنادم ما كيبغيش اللي يصورو، وهادشي اللي كاين. حتى نشريو كاميرا، ديك الساعة كتكون عندنا الهيبه. ملي كتشري كاميرا تبان شي حاجة نيشان. ما دابا هازها تليفون وهاز stabilisateur، كيسحابك بنادم راه كتجسس عليه ولا شي حاجة ولا مطلع عليه، فهمت؟ المهم الاخوان، اول حاجة نوريكم بعد ديك les AirPods كي دايرين، مشرطين. Les AirPods غير كيتشرطوا الصراحه، موسخه شويه. المهم نحاولوا نخرجوا بهم نقيين جداد، بقاو معايا. المهم الاخوان، بدلوا لي غير ال boîtier، ها هو جديد، فيه التشريطه. Les écouteurs لداخل ما بغاوش يبدلوهم، قال لك المهم قلت لهم راه عادي، هادي راه ال batterie منهم بجوج. قال لك راه خصنا نبدلو ال boîtier، راه حيت هو اللي كي impacter وهادي، صافي قلت لهم ما كاين مشكل. المهم الاخوان، انا يلا دخلت الدار، نوريكم بعدا شنو جابوا لي الدار، صيفطهم ليا من المغرب، الله يرحم الوالدين ليكم. بعدا تقول شي ما ذكرتكمش. الشريحه، ها هي الشريحه. صيفطوا ليا، غتجيكم غريبة ولكن ولا ما تخليونيش ميروندينا. خاصني ندير لهم، نمشي ديك الخدمه، ندير لهم واقيلا شي 50 سنتيم ميروندينا ونبيعها لهم، نديرو حانوت بحال اللي كيديروا عندنا بنادم. هادي الفقاس، نوريكم الفقاس. إيه. شكرا للوالده صيفط لي الفقاس. المهم شي تخربيق اخر بحال اللوز مقرمان، كاع تخربيق. المهم راه فكروني الدار بعدا صيفطوا لي هادشي، الزعتر هادي الا كان شي مشاكل. المهم عمروا لي داكشي، الطون تا هو بزاف تخربيق. صيفطوا لي الطون ايزابيل. كاين اللي غادي يقول لي علاش الطون ما كاينش هنا، الطون ايزابيل عزيز، الطون ايزابيل داكشي علاش صيفطوهم ليا 4 الباكيات. صافي هادشي اللي كاين واقيلا، صافي وزادوا معاهم زيت العود وشي حوايج اخرين ما بقيتش عاقل شنو. المهم الاخوان، انا خرجت باش نمشي la salle، انا قربت ليها وديما كنبقى في La Défense حيت كاينه la salle Fitness Park لنا، اقرب وحده ليا هي هادي، حد 10 minutes à pied. تريني شوية اليوم، نتريني الصدر وال biceps. I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. Clear my head. I just need to clear my head. to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my head. Clear my head. I just need to clear my head. انا يلا خرجت دابا، عرفتي راني عيان، نمشي ندخل للدار ان شاء الله. دابا شحال الساعه؟ 6:30، 6:30، بدا كيظلام الحال. شحال هادي كانت كتوصل غير ل5 كيبدا يطيح الظلمه. دابا 6:30. قلت لكم نمشي ندخل للدار، نطيب ناكل وندوش. نطيب، انا كنزعي ناكل هو الاول وندوش. كنبغيش ندوش في la salle حيت صافي كتخرجوا، اللهم حدايا انا la salle، حدايا la salle، لاش نبقى ندوش مع بنادم هنا؟ كندوش في la salle الا كانت عندي حصة ما بين 12 و 2، يعني كنت المهم في l'entreprise ومشيت la salle ما بين 12 و 2، يعني je suis obligé انني ندوش، sinon غادي نمشي نخنزهم. هذاك الشيء علاش. sinon انا كنت غير هنا حدا الدار، يعني كنمشي نيشان، كنمشي حتى للدار وندوش. لاش غادي نبقى ندوش مع بنادم؟ عرفتوا الاخوان، واحد المنظر هائل هائل، واحد dégradé لتحت، واحد dégradé. واش يبان لكم ولا لا؟ التليفون ما كيبينو. شوف dégradé زين زين داكشي. في الاخر ديال الزنقة كاين الشونزيليزي، كاين ديك l'Arc de Triomphe. المهم الحمد لله، والله الا الجو زوين هاد الايام في باري. دابا شي presque 2 semaines كاينه غير الشميشه، متعين حق الرب. ما حاسدينكمش المغاربة هاد اللي. ندخل نوريكم شنو نطيب، كملوا معايا زعما الغوتين النهار كامل، ماشي غير حتى حد la salle. بلا شك كتكونوا عرفتوا شنو باغي ندير. نديرو الماء يسخن بعدا. les pâtes باقيين عامرين، خديت هادي ديال الكيلو. الدراري راك تالك، الدراري والدريات راك اللهم خذوا ال qualité، كتاكلوا مزيان، واخا غالية شويه. شحال هادي دايرة تقريبا؟ شي 1 اورو 99 تقريبا، بحال كنبقيش عاقل exactement. المهم اللهم تاخذوا بعدا هادي مزيانه ولا تاخذوا داكشي ديال كدير دغيا كيتعجن، وديما حداو مع الوقت. قال لكم 11 minutes، دير كرونومتر وسير ضربها بدوره ولا ما عرفتش دير توصل 11 minutes ورجع ليه. المهم انا درت دابا الماء سخون وغندير les pâtes ومايونيز والطون. ايزابيل، ايزابيل، نديرو pub ايزابيل ديال الزيت en plus، ما عنديش ديال الماء. المهم هادشي اللي قلت لكم، كتزيد مع المايونيز، يا سلام كيفاش كتكون، يا رب. انا على جلسه درت fauteuil خليته، جلست هاد الجلسه. المهم الاخوان، نتمنى ان هاد الفيديو تكون عجباتكم وما تكونش جاتكم ممله. انا عارف غير les fans ديالي حقيقيين هما اللي يتفرجوا في هاد الفيديو حتى الاخر. الشيء الاخر صحاب les questions داكشي راه ما غاديش يتفرجوا فيها، غادي يشوف العنوان غادي يقول ايزابي. غير هي انا بحال هاد الفيديوهات هما اللي غنبقى ندير ان شاء الله. كيف قلت لكم، راه بعض المرات كندير ديك الفيديوهات ديال les études en France، mais ماشي بزاف، يعني الا كانت شي جديد ولا شي حاجه. حقا اخر فيديو كنت درتها، كنت قلت لكم صوتوا على la ville اللي غندير فيها ال vlog الجاي، يعني vlog يعني تنكون مسالي انا، حيت دابا ما عنديش كيفاش ندير تنمشي نسافر لشي مدينة اخرى ونفيلمو داكشي. المدينة اللي تعزلات، اللي فوطاو عليها في انستغرام، حيت درت ال vote في انستغرام، تعزلوا جوج، كانت ليل وستراسبورغ. درت ال vote ما بينهم بجوجهم، طلعت لي هي الاولى. راه كانوا الادله، يعني ماشي غشيت، ماشي حاجة يقول لي بنادم ما قريبه لك ليل ولا شي حاجه. ستراسبورغ هي الثانيه. الصراحة كنت باغي نمشي ستراسبورغ ولكن بعيدة الصراحة والله. ولكن المهم ندير لكم اول حاجه، ندير لكم ليل تابعه ستراسبورغ، غير ستراسبورغ من بعد، يعني تتجيبها الوقت. الليل نقدر نديرها في اقرب وقت لا قديت حتى هي. الليل هي مع قريبه، يعني نقدر نمشي ونرجع في نهار، فهمتي؟ هذه هي المسائل. عياتني هاد الجلسة ناري. وكنشكر كاع الناس اللي فوطاو في اخر فيديو، يعني soit في يوتيوب soit في انستغرام. وكيف قلت لكم، داك الفيديو اللي تاخذ ليا 4 semaines راه غادا، ça avance. صورت première partie، deuxième partie كنتسنى يوصلني ديك المسائل. ناس انستغرام يكونوا شافوا واحد اللقطه. المهم هادشي اللي كاين، ما تبخلوش علينا ب like و subscribe الا كنتي اول مرة كتفرج في هاد الفيديوهات ديالي المملين. دير abonner، ما بغيتش دير abonner، الله يعاون العونات. يلا تهلاو.